ضيف مرت عمك يما. تفضلي. ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. هات الصحن يا حبيبي، هات. ما شاء الله على هالكسمات، مبرومات برم. ضيف خطيبتك يا ماما. شايفة يا ماما ما أحلى؟ كل بنات معهد الخياطة ميتين عليه.